شغال اهو. يجمع الناس النهارده، قلنا عروض تصفيات الترنجات الصيفي داخل فرع شبرا مصر 31 شارع مسره امام صيدليه مسره. بدي لك بايه؟ بقول لك القطعه وعليها قطعه هديه، ركز معايا في اللي هقوله لك بقى دلوقتي. شغال اهو. ركز معايا في اللي هقوله لك دلوقتي. شغل باسورد، هنبدا بمصنع باسورد. شغال شغل باسورد يا عم محمد. تعالى لي كده قرب الشغل الاربعه يكتب المقاسات الكبيره، المقاسات الايه؟ البيج سايز يا عم محمد. بص كده معايا، ركز كده معايا في الخامات القطن. شغال اهو. كده خامات القطن. الشغل بتاع باسورد يا عم محمد شغل عالي برتغالي، طبعا الناس كلها عارفاه، الناس كلها عارفه كان بيتباع بكام. جاي لك النهارده بقول لك التصفيات وعليها قطعه هديه. شغال اهو. لما انا كده اقول لك شرنج زي كده كان بيتباع في اول الموسم ب 250 جنيه، والنهارده جاي بقول لك ب 190 وعليها قطعه هديه وحشه، اديك بنطلون عليه هديه، يبقى انا كده ببيع لك ببلاش. ربنا يبارك لك. عليها قطعه هديه، اي ترنج باسورد عليه هديه بنطلون. شغال يا وحش. اي ترنج من باسورد 190 جنيه وعليه البنطلون ده هديه وحش. شغال يا وحش، ربنا يبارك لك. يبقى ترنج وعليه بنطلون هديه. بص كده وحش. بص الشغل عامل ازاي. الشغل لسه اول مره يتفتح دلوقتي، الشغل اول مره لسه يتفتح دلوقتي، بقول لك عليه تصفيات على طول. شغال يا وحش. تصفيات على طول دلوقتي. بص كده الشغل عامل ازاي يا عم محمد. بص الشغل عامل ازاي يا وحش. شغال يا وحش. الترنج القطن عليه قطعه هديه يا وحش بكام؟ ب 190 جنيه. ربنا يبارك لك. تعالى لي حاجه زي كده يا وحش ب 165 جنيه. ربنا يبارك لك يا وحش. شغال يا وحش. اي حاجه من باسورد عليها قطعه هديه ما عدا الكاشات. اي قطعه من باسورد عليها هديه ما عدا الكاشات. بص كده تعالى لي. بص كده برمودا. بص الخامات القطن عامله ازاي يا وحش. شغال 165 وعليك قطعه هديه. 165 وعليك قطعه هديه. شغال يا وحش. اي حاجه بقى هنا من باسورد. بص كده الشغل ده 175 برضه عليه ايه؟ زائد هديه. شغال يا وحش. اي حاجه من باسورد، اي حاجه من باسورد 225 وعليك قطعه هديه. شغال، ربنا يبارك لك يا وحش. شغال. انت بس جمع الناس لسه بعرضتك، لسه بسخن لك الدنيا. شغال يا وحش. الناس كده عندك عشان دلوقتي في ايه اللي هيعمل مشاركه وكومنت هيكسب معانا. شغال يا مشاركه وكومنت هيكسب معانا ترنج. تعالى لي دلوقتي. شغال. الترنج 3 قطع 3 دي، الترنج 3 قطع 3 دي بكام؟ ب 95 جنيه. ب 95 جنيه. 95 جنيه. 95 جنيه الترنج 3 قطع 3 دي. ب 95 جنيه. شغال يا وحش. شغال يا وحش. 95 جنيه. برضه بنطلون ومعاك التيشيرت هديه. 3 قطع ب 95 جنيه. هديك نصيحه، ده مش طبع، ده 3 دي، الخامه 3 دي، ما تقشرش معاك يا وحش. بص كده ما تقشرش معاك. شغال يا وحش. بكام؟ ب 95 جنيه. اشكال كتير بقى، اشكال كتير. هدي الاشكال ال 95، هدي الاشكال ال 95. بص الشغل شغال. بص الشغل يا عم محمد. سلام. شغال يا وحش. اخر الكميات يعني اللي هيجي يلحق واللي مش هيجي هيندم. شغال يا وحش. بقول لك ايه؟ قول يا وحش. دمر. شغل وحش ليه؟ الحريف شغل حريف ابو دم خفيف. تعالى لي كده. بص بقى البنطلون ده، بص دي خامه قطن. بص كده شغال معايا. شغال يا وحش. خامات القطن دي يا عم محمد اللي هعرضه لك دلوقتي اي حاجه من اللي هعرضها لك دلوقتي خصم 10 شغال. كده يعني حاجه زي كده كان بيتباع ب 135 النهارده ب 125 دلوقتي. شغال يا وحش. 125 ده كام؟ هديلها ساعتين. هديلها على طول ب 120 ساعه. لا عرضت لك اول واحد ده ب 120 جنيه. ربنا يبارك لك يا وحش. شغال. شغال يا وحش. هديني شغل باسورد، هديني شغل حريف، هديني شغل حريف. اقول لك ايه؟ تعالى لي دايما نعدي كده دي. تعالى لي جاي لك يا وحش. ركز بقى معايا كده في الهلوله. حاجه زي كده 120 جنيه. ركز معايا في الهلوله. شغال. دمر يا وحش. 115 جنيه يا وحش. دمر. شغال 125 جنيه. دمر يا وحش. ب 110 ب 100 حاجات ب 90 و 85 جنيه. ابدا بس جنب حاجات لقطة. شغال يا وحش. معايا ب 120 جنيه. شغال. 120 جنيه يا وحش معاك في العرض. شغال يا وحش. 120 جنيه بس. تصفيات. ده ب 115.
ب 115 جنيه. شغال يا وحش. 115 شغال. شغال. عندك الشغل اللي هو بتاع اسمه ايه؟ رنج البقرة يا وحش. شغل ده التايجر. التايجر. شغل التايجر. شغل التايجر 90 جنيه. ربنا يبارك لك. شغال يا وحش. الطبيعة اهو. على الطبيعة اهو. شغال. شغال يا وحش 130. شغال يا وحش. بنطلون يا وحش. شغال. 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 شغال كام؟ 90 جنيه معاك ده. 90 جنيه بص وبس. ابو يلا 130. يا ساعة. بص ابو 130. خش يا وحش. ابو 130. خش. اسمع معايا ما تنامش. اوعى تنام لسه بدري. الشغل. بص الشغل البيج سايز بكام؟ بكام يا وحش؟ 130 جنيه. 130. 130 جنيه. شغال. شوف الخامس ده. دمار شامل في فرع الملابس. شوف الخامس. 110. 110. دمار دمار. يعني ده ابو 130 جنيه اهو. أبو دمار. 130 جنيه بيجامات. اصحى. السوبر لوكس ببيعها لك بسعر الشعبي. شغال كده معايا. شغال يا وحش. شغال. دمر. بص الشغل ابو 100 ابو 95 اهو. ده ابو 95. ده ابو 95 ثلاث قطع. شغال. اتفرج على دي دينا. اتفرج على دي. انا واحده. دي دي هجيلك دلوقتي. بص ده ب 105. ب 105 النهارده. 105 وبس. يا سلام. 105 يا سلام. بكام؟ ب 105. 105. شغل يا وحش الخريف. الشغل الخريفي الايه؟ الشغل بص يا وحش ب 120 النهارده. 120 وبس. دمار. دمار. شغال. دمار. بص كده الشغل لسه هيتفتح اول مره اهو. شغال يا عمينا. شغال. شغال. بص كده يا وحش الشغل عامل ازاي. بص البيجامه عامله ازاي. بص العمايه ام 130 اهو. تصفيات. العمايه ام 130. شوف شغال. شغال يا وحش. 120 جنيه بس. دلوقتي يا وحش كذا شكل. شغال. شغال يا وحش. العمايه ام 130 موجودة بكميات. شغال. 120. شغال. اصحى. 120 ركز معايا اهو. شغال. بص العمايه ام 130 جنيه النهارده عشان الدنيا لسه بتقول لك الله ينور. 85 جنيه عشان خاطرها. يا سلام. شغال. دمار شامل. دمار شامل في قسم الملابس. 85 جنيه. دمار شامل. 85 جنيه. 85 جنيه. شغال 85 جنيه. شغال يا وحش. شغال. شغال. هيجي النهارده يستفاد. واللي مش هيجي هيندم. دي ب 10 ب 100. ب 100. 100. اصحى. شغال. هات لي انا. 95 جنيه. يا سلام يا وحش. يا بلاش. ابو 95 جنيه ثلاث قطع. يا بلاش. يا بلاش. يا بلاش. بص كده. بكام؟ 95 جنيه. 95 جنيه وبس. 95 جنيه. ثلاث قطع. بص كده. بص كده. 95 جنيه. شغال يا وحش. 95 جنيه. شغال. بنطلون وشورت ومعاك البادي 10. بنطلون وشورت وبادي. شغال يا وحش. شغال. دمار. جلابيه البيتي. الموسم 135 جنيه. قلنا خصم 10 جنيه يبقى 125 جنيه. شغال. شغال يا وحش. 125. بص كده فرجك على الطبيعه. بص الناس عامل ازاي والقماشه عامله ازاي. شغال. بص كده اهو. بص كده. حلوه دي. ركز كده معايا. بص كده. شغال. شغال. 125 جنيه معاك. شغال. شغال يا وحش. نعمل مشاركه عشان اكسب لك دلوقتي على الطبيعه اهو. اكسب لك دلوقتي على شغال. اي راجل هيكسب يا جدعان. الايام المشاركه وكومنت ولايك كسبان. الناس كلها دي هتيجي النهارده او مش هيجي النهارده. شغالين بكره من الساعه فين يا 11. حبيبي بص كده. شغالين بكره من الساعه 11. اشكال شغال. فين؟ اللي هيلحق مستفاد واللي مش هيلحق يندم. 95 جنيه 3 قطع. ركز يا وحش. شغال. ابو 95 جنيه ثلاث قطع. شغال يا وحش. هيجي النهارده يستفاد. واللي مش هيجي هيندم. هيجي بكره يستفاد. شغال. شغال يا وحش. العرض شغال النهارده وبكره. حتى نفس الكميه يا وحش. ابدا بس جمع الناس. ابدا جمع الناس يا وحش. خش على خد على ليش. خد على ليش. خد على ليش. روح معاه. روح معاه. في منها كل المقاسات. تعالى يا شباب اهو. بص كده. شغال. برضه شغال معاك ايه؟ 75. 75 جنيه. 75 جنيه. ربنا يبارك لك يا وحش. شغال يا وحش. 75 جنيه. 75 جنيه دمار شامل. الباقيه ب 75 جنيه. 75 جنيه دمار شامل. شغال. شغال يا وحش. 70 جنيه.
شغال شغال. قلنا برضه شغل فيزا وحش الايه؟ المنع عن التعريف. شغال شغال يا وحش. ايه وجوده. شغال شغال. وجوده ب 150 جنيه. يا بلاش. النهارده تصفيات في الصيف يا وحش. شغال عشان ابدا لك شتوي، هبدا لك قبل الشتوي، فطالع بقول لك ايه؟ تصفيات قبل الشتاء. يا وحش. يا بلاش يا بلاش. اللي هيجي يستفاد واللي مش هيجي هيندم. بص كده يا وحش الكاش ده شغال يا وحش. 90 جنيه معاك النهارده. يا بلاش يا بلاش يا بلاش. شغال يا وحش. 150 جنيه. فرجنا يا عمنا. فرجنا يا عمنا. بص كده وحش. يا سلام يا سلام يا وحش. عشان الاستيك اللي بيوسع. شغال. قلت بكام يا عمنا؟ 150. 150 جنيه بس وخروج وبيتي. شغال يا وحش. بص كده وحش الترنج ده شغال. 160 جنيه. يا بلاش 160 جنيه. يا بلاش. شغال يا عم مينا. شغال. مع الناس كده عشان اكسبك دلوقتي. دمر. 170 جنيه. يا بلاش يا عم مينا والله. شغال يا عم مينا. بص يا وحش كده الشغل الجديد ده وحش. نص الشغل الجديد ب 150 جنيه. بص كده بس 150 جنيه. يا سلام. يا بلاش يا عم مينا والله. شغال يا وحش. دمر. جميل قوي ده. جميل قوي ده. شغال يا وحش. خد يا هديه. شغال يا وحش. بالضمان. شغال يا وحش. 135 جنيه. دمر 135 جنيه. دمر دمر يا وحش. شغال 30 جنيه. بص كده الاشكال عامله ازاي. شغال شغال. بص كده وحش. خش كده عليا. بص كده 125 جنيه. انا طالع اقول لك النهارده تصفيات تصفيات عشان خلاص ابدا لك شتوي. تصفيات. ابدا لك شتوي. شغال شغال يا وحش. كده معايا عشان النهارده في تصفيات. 110 يا وحش. يا بلاش يا بلاش يا بلاش. دي مش هتلاقيها تاني دلوقتي ب 85 جنيه الكاش. شغال يا وحش. شغال. 85 جنيه. اللي هيجي هيستفاد واللي مش هيجي هيندم. شغال يا وحش. ورينا يا عمنا. فرجنا يا عمنا. فرجنا يا عم مينا. شغال. النهارده بص كده الشغل ده كده عامل كام؟ ب 85 جنيه. الكاش ب 85 جنيه الكاش. ترنجاتهم ب 65 جنيه النهارده. عم مينا جاي يدمر دمار شامل. 100 قطعه النهارده. اللي هيجي بكره هيستفاد ويجي النهارده لغايه حتى نفاذ الكمية. شغال. اللعبة فين؟ لعبة حليم. شغال يا وحش. دمار شامل في قسم الملابس. شركاتك كسبانه. الراجل هيكسب دلوقتي. مشاركة ولايك وكومنت تكسب. مشاركة ولايك وكومنت تكسب. جمع للناس. شغال. وشركات كده على الطبيعه اهو. مشاركة ولايك وكومنت تكسب. شغال. شغال يا وحش. يلا كده مين شغال. بيعمل مشاركات؟ مفيش حد بيعمل مشاركات ليه؟ مشاركة ولايك وكومنت تكسب. جاكلين ميشيل هي عامله وحش في المشاركه. تكسب معانا. مبروك يا وحش. مبروك عباس جاكلين. شغال. مبروك. بص كده تريكاتهم 65 وحش. اخر 100 قطعه. شغال يا وحش. اخر 200 قطعة. اخر 200 قطعة. الترنجات دلوقتي ب 65 جنيه. شغال يا دوب تلحق. ب 65 جنيه. يا بلاش. ب 65 جنيه. 65 جنيه وبس. ب 65 جنيه. يا سلام. بنطلون الجيم وحش بكام؟ ب 75 جنيه. 75. بنطلون الليكرا بتاع الجيم ب 75 جنيه. 75 جنيه. دمار شامل. بص كده وحش ان والشغل ايه؟ القطان مليون في المية. شغال. ايه مليون في المية؟ شغال. بكام؟ ب 245 جنيه. فين يوسف؟ شغال يا وحش. بكام؟ 225 جنيه. شغال. 225 جنيه. بص كده 225 جنيه. شغال اهو. 225 جنيه. بص كده اهو. شغال يا وحش.
دمار دمار شامل. ورينا يا عمينا ورينا. شغال يا وحش شغال. بص التيشيرت والترنج عامل ازاي؟ يا باشا شغال. 25 جنيه اهو. خد كده سكرين وتعالى لي شبرا مصر. خدها سكرين وتعالى بسرعة. شغال يا وحش. معاك بكام؟ 255. شغال ب 255. شغال 255. 255 شغال. خدها سكرين وتعالى. بالنسبه عرض باسورد اي حد هياخد قطعه هياخد عليها هديه. اي حد هياخد قطعة من باسورد هياخد عليها قطعة هدية. عبايات الاستقبال. عامله ازاي؟ اوعى. كده شغال يا عم مينا. ادي الثاني يا وحش شغال. شغال يا وحش تاني. شغال. وادي التالت. كام معاك؟ بكام يا وحش؟ 75 جنيه. 70 جنيه بس. 75 دمار دمار. المايوهات يا وحش طبعا عايز اقول لك المايوهات ايه؟ اخر شويه. هتيجي هتلحق اخر شويه شغال. انا طالع بقول لك تصفيات عشان الموسم خلاص. بقول لك اخر شويه. حاجه زي كده 315 يا وحش. بيج سايز شغال. شغال يا وحش 199 جنيه يا وحش. شغال. 199 جنيه دمار شامل. تصفيات. 350 يا وحش شغال. شغال يا وحش 295 يا وحش. 295. عم مينا بيدمر. عم مينا بيدمر. شغال يا وحش. دمار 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 شغال. بص كده وحش الترنجات ايه المايوهات الوتر بروف وحش الناس كانت بتقول عليها اخر كميه دول. شغال اخر كميه يعني. شغال. ايه تلاقي 5 قطع 6 قطع انت ونصيبك. شغال. شغال يا وحش. بروف يا وحش بكام ده يا صاحبي؟ بكام يا وحش؟ قول لنا بكام. دمار شامل في قسم الملابس. اول موسم ب 400 وكام؟ النهارده 300 جنيه. 300 جنيه دمار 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 في قسم الملابس فرع شبرا مصر. شيل كده بقى على الايه؟ خش يا وحش. 195 جنيه شغال. شغال 195 جنيه. شغال 195 جنيه. شغال 195 جنيه. شغال 195 جنيه. شغال شغال. شغال يا وحش. بص كده بدل اللون ايه؟ قلنا لك ايه؟ مليون. شغال. شغال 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 شغال. حتى عرض لك من هنا لبكره مش هتخلص الكميات. شغال تصفيات في فرع السيف. خلاص بقول لك انا هفرش لك شتوي. دمار دمار شغال. بص يا وحش كده الكاش ده بكام ده؟ بكام يا وحش؟ بكام ده يا وحش؟ كام يا وحش؟ كام؟ الأربعة ب100. الأربعة ب 100 ما سابيش منه ب100 مش ممكن متلقية. آخر كام؟ آخر إيه؟ 50 قطعة. اخر 50 قطعة. يعني اللي هيجي مستفاد واللي مش هيجي هيندم. شغال 165 جنيه دمار. 165 عرض حتى نفاذ الكمية. 165 شغال يا وحش. دمر يا عم مينا دمر. بص كده وحش الكاش القطن. الكاش القطن يا وحش شغال. القطن اللي هو بالضمان. بالضمان 85 جنيه. دمر يا وحش 85 جنيه. 85 جنيه. 85 جنيه افتح لك واحد كده ايه على الطبيعة. افتح يا عمينا ورينا على الطبيعة. شغال. شغال يا وحش 85 ده قطن يا وحش. ده قطن. بص كده الترنجات دي يا وحش 115. 115 شغال يا وحش. شغال مصنع. شغال مصنع جميلة تكسب. خليك ايه؟ 115. 115 مصنع جميلة تكسب يا وحش. شغال. شغال يا وحش. شغال. شغال احنا ايه عروضنا شغاله وحش في جميع الفروع. شغالين الساعه 11 صباحا حتى 10 ونص مساء. ما تنساش يا وحش عرض باسورد. عملت لك اللي هياخد ترنج هتاخد عليه قطعة هدية. هتاخد عليه بنطلون هديه. بنطلون هدية. هتاخد عليه
بنطلون هديه شغال يا وحش. مفاجآت ما بتخلصش في فرع شبرا يا وحش. شغالين من الساعه 11 صباحا حتى 10:30 مساء طول ايام الاسبوع بدون اجازات. شغال.